الصوت ديال الفلوس زين. اللهم بارك. هذه هي الزويته اللي غتجيكم ان شاء الله. شوفوا الختوريه، اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم، اللون ما نتذكروش، والمذاق ما نتذكروش، والثقة والصدق راه ما نتذكروش. هادشي اللي كاين. ها انتم، ما شاء الله، الله يعطيكم الخير اخويا. الراحه. الله يحفظك، شكرا. هذه راه ها انتم، اللهم بارك. ها انتم، اش ديروا العيالات؟ كنحيدو في الكحله. دامات كنعزلو في الكحله من الناس البيضاء. يلا، اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في النمرة اللي غادية مع الفيديو. اللي ما جاوبتوش appel عادي، خلي لي message في الواتساب. يلا انتم، ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا الزويتينات تبارك الله كيفاش دايرين الخير هذا. شوف شوفوا، تبارك الله، الزيتون ما شاء الله، اللهم بارك. واخيرا وصلت لجهة التراكتور. هانتم هانتم، اللهم بارك. شفتوا، ما شاء الله. وبالنسبة للناس اللي وصاوني على الزيتون الكحل، ها هو راه باقي ما تجناش. شفتوا هادو هما الناس، ما شاء الله، ها هما خدامين. اللهم بارك، والله يسهل عليكم والله ييسر لكم. ها انتم، شفتوا، انتم جيت مع ها اتاي، ها الزيت، ها الزيت والخير هذا. قول لي ما كاين ما احسن من هكا ياك؟ ها خبيزات ما شاء الله، الخبيزات ديال الزرع كيفاش بغاو يجيو مع الزيت، ما شاء الله. يا الله، حتى انا راه فطرت الفطور الاول، هذا الفطور الثاني ان شاء الله. فينا هو ال patron وفينا هو ال patron الصغير؟ راه ال patron الكبير، راه فينا هو ال patron الكبير؟ كلشي كاين. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مع حنان او عالم الزيتون مع حنان. اليوم بتاريخ يوم الثلاثاء 5 نوفمبر 2024. ديروا لنا اللايكات، الله يعطيكم الستر، اللايكات، les j'aime، الاعجابات، انا ترجمتهم لكم. نتمنى تكونوا بخير وديروا لنا واحد abonné، الله يعطيكم الستر، راكم كتنساوه. راني فاش كنشوف القناة فيها 6700 متتبع abonné والقناة شايفاها 30,000 واحد او 20,000 واحد، كنقول او واش كتجيهم هاد abonné صعيبة ولا كيفاش؟ يلا مرحبا بكم، ما تنساوش ال abonné. اليوم جبتكم المزرعه، جبتكم الفيرما، جيت نعزل شي زيتون، نعزل البلاصة اللي بغيتهم يجنيو ليا منها. هذا مكان. ايوا، وقلت ن partager معكم شنو غندوز النهار كيفاش، ماشي النهار، واحد الساعتين ديال المكانة كيفاش غادي ندوزها. وبطبيعة الحال راه غتلقاو معلومات كثيرة باذن الله. شوفوا هاد الشجره، ما شاء الله، بلاصة راه والده فيها بلاصة شويه. ها في نفس الشجره، ما شاء الله. ها انتم، الزيتون الخضر راه باقي. الناس اللي باغيين الزيتون الخضر يكون هو اللي طاغي في الطحنه، ها هو راه كاين. حنا راه كنخلطوا، يعني كنديروا شوية الزيتون الخضر، شوية الاحمر، شوية الكحل، باش يلا تجي الزيت هي هذيك وما تجيش ماره. وتندير الطحنه اللي تيكون فيها غير بالخضر، راني كنديرها نزولا عند الطلب بزاف ديال المتتبعين ديالي الزوينين. هادشي اللي كاين. واحد الحاجة الاخوان، بزاف ديال المتتبعين ديالي تيقولوا لي عافاك يا حنان، بغينا حتى الزيت ديال مدينة بني ملال، وراني جبتها وراكم شفتوا تبارك الله ال qualité كيفاش دايرة فيها، راه لا تقل شأنا عن الزيت ديال قلعه سراغنه، ومذاق اخر، مذاق جبلي، مذاق ديال les Amazighs، ديال الشلوح. هادشي اللي كاين. حنا ما كنميزوش هنا، كنا مغاربه، كنا تحت الراية المغربية وتحت الله الوطن الملك، كلشي الحمد لله زوين. هادشي بغيت نقول لكم. الناس اللي باغين حتى يعني الزيت ديال مدينة بني ملال، الف مرحبا بكم. راه حتى هي راني صافي، يعني اتفقت مع السيد يجني ليا، يطحن ليا ونوجد لكم، راه غزاله وصراحة عليها اقبال يا سلام. اللي باغي زيت الزيتون البكر، ندوزو دابا الاثمنه وليا بركة عندنا من الهضره. اللي بغى زيت الزيتون البكر الممتازه، ما معنى زيت الزيتون البكر الممتازه؟ يعني غالب عليها الخضر، غالب عليها بحال هذا الزيتون هذا. ال rendement فيها علاش كتكون غاليه؟ حيت ال rendement ديالها كيكون قليل. مثلا هذا الزيتون الخضر تيكون طاغي، شوية ديال الاحمر، شوية ديال الكحل، ال rendement ما تيتعداش 15، 16، يعني 13، 14، 15. هادشي اللي بغيت نقول لكم. هذاك الشيء علاش كتكون غاليه، يعني راه كتراوح ما بين 120 حتى ل 130 درهم. d'accord. بالنسبة للزيت اللي كتكون مثلثة توفنه. دابا راه كاين الثمن اللي كاين 115، كاين 110. الاخوان، انا راه ما دايرش واحد الثمن اللي هو زعما كل طحنه، راه كل طحنه وشنو تخرج لك. الا طاحت ليا رخيصة راني كنزل 110، الا طاحت شوية بين وبين راه 115. خلاص، هذا البكر الممتاز هذا راه ثمنه شوية زايد. هادشي اللي غنقول لكم، هادشي اللي نقول لكم. ها انتم بحال دابا هذيك المثلثة باش نقول لكم كيفاش دابا هاد نجنيو، يعني كيجنيو هاد الخضرة وهاد الزيتونه الاخرى مثلا وهاد الكحله بحال هكايا، شفتوا؟ وكاينه الحمراء. هادشي كله كيتخلط وكيعطينا يعني ما يسمى بالزيت او الزيتون متولت، ياك فهمتوا الاخوان؟ هادشي اللي كاين بالنسبة للاثمنه ديال الزيتون تاريخ البارح اللي هو 4 نوفمبر 2024، البارح 2 4 نوفمبر 2024، راه الاخوان راه الزيتون وصل ل 17 درهم. هذا ديال الطحين، 17 درهم طحين. اش نقول لكم الناس اللي باغيين يطحنوا، باش نوضح ثاني واحد القضيه، الناس اللي كيعيطوا ليا باش نشد لهم الطحين، الاخوان غير استسمح، انا يلا مكافيه مع الطحين ديالي، راني حاطاه دابا 3 ايام ولا 4 ايام ومازال ما تطحنش. يلا اليوم غادي نشد واحد الطحنه، ياك فهمتونا الاخوان؟ الناس اللي يعني اللي بغى الزيت الف مرحبا، كنطحن وكنبيع الزيت، ترسلها لجميع انحاء المغرب، وحتى الناس اللي في الخارج الف مرحبا بهم، ياك فهمتوا الاخوان؟ وهذا الشيء اللي كاين. قلت لكم الزيتون ديال الطحين راه وصل 17 درهم، يعني غادي في الطلوع. والاخوان نوضحوا واحد القضيه، الناس اللي كيقول لي، تيعيط لي وتيقول لي وراه كاين حداك واحد او الناس تيبيعوها تمانيت ب 100 درهم. دابا غير نديرو حنا واحد العملية حسابيه وشوفوا نتوما يا فين غادي تخرجوا. دابا الزيتون وصل، هاد الزيتون هذا راه بلدي حوزي حر، شفتوه؟ ها نتوما دابا هاد الزيتون هذا اللي كيتباع في السوق ب 17 درهم، مفاهمين؟ يعني قنطار ب 1700 درهم، ياك؟ قنطار ب 1700 درهم، زيدوا عليها 50 درهم ديال الطحين اللي هو 1750 درهم طحين. ما دخلنا لا بيدوزات لا transport لا حتى شي حاجه. ونديروا الحسبة ديال عطانا 18، ياك؟ تنهضر على الزيتون البلدي، راه غتخرج في 105 دراهم، قريبه ل 105 دراهم من المعصره، 105، 100، يعني من المعصره كاينه 100 درهم، 105 و 110، بعض المرات كتصدم كاع في شي طحنه. لا يعقل انني انا يطلع عليا ب 110 دراهم ولا 105 ولا 100 درهم ونبيعو ب 100 درهم، راه مستحيل. ها انتم المعطره بدا كيعطي شويه، الزيتون البلدي راه كيعطي الاخوان ما بين 16 حتى 19، هادشي اللي كاين. الزيتون البلدي هذيك 23 وهذيك 24، هذاك راه زيتون رومي بيشيلي لاربيكوين. هادشي بنقول لكم، حنا راه كنطحنوا لكم الزيتون البلدي ولا شيء غير البلدي. يعني نتوما عملية حسابيه، راه كل بعقله وكل يدير حسابه. لا يعقل طلع عليا انا ب 105 من المعصره وغنبيعها ب 100 درهم، يعني كاين تساؤلات، مفاهمين؟ هذه هي الهضرة ديال المعقول. اللي بغى شي حاجة اخرى، انا ما عنديش الزيت ديال 100 درهم الاخوان، يعني سمحوا لي واخا كنهضر هكا، انا ما عنديش الزيت ديال 100 درهم ولا ديال 105 ولا ديال 110 حاليا. هادشي نقول لك حيت طالعه عليا غاليه، حيت انا يعني واعوذ بالله من قولت انا راه ما كنطحنش شي حاجة من غير البلدي، فهمتوني؟ وسمحوا لي واخا طولت عليكم. والحمد لله راه كاينين كلياني وكاينين الناس اللي عارفين ومقدرين، وكاين الناس اللي طلعوا يعني العام اللي فات ولا هاد العام طلعوا وطحنوا وشافوا بشحال طلعات لهم وعيطوا ليا وتيقولوا ليا اختي كنت صحابو هكا كون صيفطي لنا الزيت موجوده. هادشي اللي كاين. ما تسناوش، انا ما كنقولش لكم راه ما بغيتش زعما ندير لكم الياس ولا ما تقولوش راه الزيتون غادي في النزول. ماذا وصل 17، 17 ونص، وقايلين غيوصل 17 ونص كاع. فاش وصل 17، 17 ونص، راه ما يمكنش هاد الفلاح ولا غادي ينزل لكم ثاني 13 ولا 14. هذا نهضر على الجماعة ديال الوناسده، طريق ولاد الشرقي والمراكز الزوينين، ما نهضرش على شي منطقة اخرى. وحتى في بني ملال راه وصل 17، 17 ونص حتى في بني ملال. هادشي اللي تسالوني انا. يلا وسمحوا لي واخا طولت عليكم الاخوان، وخليكم مع الفيديو. ونبدا معكم ب les commandes ديال اليوم بتاريخ 5 نوفمبر 2024. اليوم 3 5 نوفمبر 2024. ها هما les commandes اللي عندي. عندي واحد السيدة من سلا خدات 45 لتر ديال الزيت، ها هي عندها 30 هنايا و15 هنايا، وخدات جوج بواده ديال المشقوق. ما كنتش عارفه صراحة واش نتوما مهتمين بالزيت ديال بني ملال، ولكن ما شاء الله عرفتي لقات واحد الاقبال ما نقولش لكم. المهم عندها 45، عندها 15 هنا وجوج بواده، يعني في المجموع عندها 45 لتر ديال الزيت وجوج بواده ديال الزيتون. هنا عندي هادي اييه هادي الرباط، هادي الرباط، غادي للرباط، 15 لتر ديال الزيت و بيدو ديال الزيتون. هنايا كاين عندي هنا قنيطره 20 لتر ديال الزيت. الزيت كلها تقريبا راه ديال بني ملال، كلها زيت الزيتون البكر ديال بني ملال، اللهم بارك. ها نتوما شفتوا هذه قنيطره، هاد 20 لتر حتى هي غادية العريش، هذه العريش. شفتوا اللهم بارك الزيت تبارك الله كيفاش دايرة. عندي تماره، واحد السيد بغى 5 لتر، ها هي. عندي واحد السيد ها هو تا هو البرنوصي كازا، شفتوا. عندي تاني اكادير، السيدة راه خدات وعاودات وعاودات، ها هي شفتوا حتى هي بغات 20 لتر. 15 لتر الرباط، هانتوما شفتوا. هنايا 25 لتر غادي لتماره، كلشي اللي عطا الله، اللهم بارك. شو يلا اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في النمرة اللي غادية مع الفيديو. اللي ما جاوبتوش appel عادي خلي لي message في الواتساب. يلا وبالنسبة للناس اللي وصاوني على الزيتون الكحل، ها هو راه باقي ما تجناش. شفتوا هادو دابا راه كله غادي يتخدم على شكل زيتون كحل. الناس اللي باغيين تيمتمرين تيقول لهم الزيتون الكحل او تيمتمرين، ها هو شفتوا. غير تتبان ليا التراكتور تنعرف راسي وصلت جهة الخدامة. ها انتم ها هما بدا تيكربلوا في الارض تبارك الله. ها انتم ها هو الزيتون الكحل، هذا راه باقي ما معزولش، شفتوه. هذا باقي نسميوه هذا مثلث حيت فيه باقي شي حمراء وشي خضرات، هذا كيتعزل شفتو ويتخدم. اللي باغي الزيتون الكحل ها هو مرحبا، ها هو راه الثمن ديالو راه طلع صراحة، هادشي اللي كاين. ها انتم اللهم بارك الناس راهم خدامين. هذا اغلبيته راه الزيتون الكحل شفتو. هذا دابا اللي بغا يطحنو بحال هكا شفتو، هذا راه يخرج الزيت هذا شفتو. كوب كوب ولدي، سير الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير ولدي. شفتو هذا راه مثلث، هذا باقي تيتسمى مثلث. هذا راه يخرج الزيت شوية، يخرج 18 19، هذا كله بلدي شفتو. هانتوما فاش تيساليو من الجني ديال كل شجرة كيبداو عملية الزبير. هاد العملية كتسمى الزبير، يعني كيزبروا الشجرة باش ان شاء الله تولد العام الجاي. هادشي اللي كاين شفتو. هانتوما اش كديري يا لاله؟ كنلقطو الزيتون اللي كيطيح كنلقطوه حنا كنخليه. هادشي اللي كيطيح في الارض خاصنا كتلقطوه ضروري نلقطو كيطيح هذا ديال الزيت. ها هذا كيتطحن شفتو، وواخا هكاك طايح باقي نقي، ماشي بحال شي وحدين كنشوفوهم في السوق داير هذا شو واخا طايح باقي صاين تبارك الله. ما كتخليوش مده طويلة هنايا ياك؟ طيحوا الخدامة دروك. هادو طيحوا على الخدامة. وهاد العيالات ما شاء الله الله يسر لهم ويبارك لهم في خدمتهم، تيجمعوه شفتو ما يض حتى حاجة ما تضيع ان شاء الله باذن الله. هانتوما شفتوا الزويتينه تبارك الله كيفاش دايرين. ها انتوما هذا دابا كيتزاد عليه شوية الخضر شوية ديال الاحمر وكيجي في الطحنه، يا سلام واحد المذاق، الزيت كتكون حلوة تبارك الله. ها انتوما شفتوا شحال قالوا في السوق السي عمر؟ 17. هاي اليوم بتاريخ 3 5 نوفمبر كاينه 17 درهم، يعني 340 الكيلو، 34000 القنطار. هانتوما واخا تشوفوه كحل هكا، شفتوا من الداخل راه باقي خضر، شفتوه هادي راه كحلة ولكن من الداخل راه خضر، يعني الزيت بغات تخرج حتى هي خضرة. شتي ها. هانتوما يا لالا ويا سيدي، شفتوا؟ اللهم بارك. ها انتم واخا تشوفوا كثير فيه الكحل، راه كتفتح، راه وريتكم قبيلة، كتحل واحد الكحله كتبان لك باقا خضرة من الداخل. شفتوا ديال الزيت ديالها؟ تبارك الله، كي بغات تخرج. اللهم بارك، الله يسر. سلعه مليحة وكله زيتون بلدي. ها انتم، اللهم بارك. ها تقولوا ما كنبراكمش ولا غنجيكم تفججوا بعدا مع هذا الخير هذا. ها انتم شفتوا؟ ها. صافي، طلعت لك التراكتور السي عمر. شفتوا انتم؟ ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا الزويتينات تبارك الله كيفاش دايرين الخير هذا. شوف شوفوا، تبارك الله، الزيتون ما شاء الله، اللهم بارك. الخير هذا، هذا زيتون بلدي. بلدي. هذه كلها حوزيه هذه. هي زيتون ديال الحوز. انتم وهاد البركة هذه اختي، راه ذاك دخلنا المعصره. عطاتني 18 ونص نهار 24 في شهر 10. في شهر 10. شهر 10، اما هاد الايامات مازال ما طحنت منهاش. ياك؟ هذه عطاتك 18 ونص، ما شاء الله ما شاء الله. انا كانت عطاتني 18 ونص واحد الطحنه زوينه. فين واصل الزيتون اسيدي؟ فين؟ الزيتون وصل اختي، الطحين هذا وصل عندك 15 16 درهم و50. يعني 330 ريال. 330 باش بعنا البارح. باش بعتوا البارح. كاينه حتى 340. كاين قالوا لي 340، 335، المهم هاي كانت هي فيها. ها انتم، ولكن راه تبارك الله راهم زويتينات، ما شاء الله، اللهم بارك. ها انتم شفتوا الخير، خير ربي العالمين، وبين الزيت غتكون ما شاء الله، اللهم بارك. ها انتم شفتوا؟ بحال هاد الخير هذا هو اللي تطحن لكم اختكم حنان. déjà راكم شفتوهم معايا. ها انتم، ما شاء الله، اللهم بارك. انتم اليديدات ديالهم، ها انتم، اللهم بارك. ها انتم شي ديروا العيالات؟ كنحيدو في الكحله. خدامات، كنعزلوا في الكحله من الناس البيضاء. ها. الناس الحمراء. ياك اسي؟ الكحله كتباع بوحدها والطحين كيتباع بوحدو. ها. نخلط فيه الحمراء. ها انتم. وفيه الكحله وفيه الرقيقة وفيه البيضاء وفيه الرقيقه، الكحله نيت رقيقه. ها انتم. هذه كدوز، هذه الكحله كدوز للصودا، البرميل، وهذه البيضاء كدوز مخلطه الطحين. oui ورا الزيت ان شاء الله. oui، وراه كاين اللي ما تيبغيش يدير الصودا، كيديرها في الملح. أييه، في هي. الملح. الصودا كيديرها الملح. اغلبية الناس ما بقاوش كيديروا الصودا. الصودا، اغلب. يديروا الناس الملحة، كيديروا الصودا. انتم لا واش اللهم. سميتو. شفتوا الزويتينات تبارك الله كيفاش دايرين؟ خير ربي العالمين. قرب، باقي شي خير، باقي شوية ولا؟ الحمد لله. باقي. لا، باقي. باقي يزيد من هنا لاخر الشهر ان شاء الله. شهر باقي. ولكن غتكون الكحله طاغيه. هي غتكون الكحله البيضاء، ما غاديش تلقى بزاف. اي، يعني اللي باغي يطحن دابا. الجودة دابا. الجودة دابا حتى النص في نوفمبر نقولوا. 11. هادشي اللي كاين الاخوان. الزيت زين كيكون خاثر حتى يكون خضر هذا الوقت. هاكاك، الله يرحم الوالدين. سمعتوا المهم اش قالت لكم؟ الله يبارك والله يسهل عليكم يا ربي ويجيب لكم البركة والله يديمها علينا نعمه ويحفظها من الزوال يا ربي، يحفظها من الزوال يا ربي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. الكتاب اللي شي.